ثم أعذه من عذاب القبر. اللهم اجعله فرة وذخرا لوالديه وشفيعا ومجابا. اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما وألحقه بصالح المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقه برحمتك عذاب الجحيم وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ومن سبقنا بالإيمان. اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا وأجرا.